ولعيونك شو ما بدك، ومن هالعين ومن هالعين تموت النسوان من بعدي. انت وين وهني وين، لعيونك شو ما بدي، ومن هالعين ومن هالعين تموت النسوان من بعدي. انت وين وهني خلي عينك على الجديد بسهرة راس السنة، بيودع ال 2016 وبيستقبل معكم ال 2017. رابع الزيات مع علي الديك. خلي عينك على الجديد.